الثقة الكبيرة على هذه اللحظة التي ولن تنساها أبدا. قمر بالعربي اليوم من ولاية بلعباس تتوج بلقب ملكة جمال الجزائر للممتلئات. شعور لا يوصف، شعور لا يوصف، parce que والله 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 je m'attendais pas. انا هكا كنت شاكه première dauphine، mais le titre jamais قارحته، parce que كاع اللي كانوا معنا شابات. وشنو هذا يا ربك؟ وين انا رايحين يزبي؟ وشنو هذا؟ كبيرة بزاف في les rêves تاوعي، الحمد لله. الحاجة الاولى، التنمر هو le premier sujet اللي peut-être نخدم عليه في هاد الان تاع c'est-à-dire خدمتي هذه. التنمر parce que حاجة تضر هي، c'est vrai. انا واحدة من الناس ما نسمعش هضره الناس، ندير شا نبغي، نلبس شا نبغي، ندير شا نكون نحس روحي à l'aise فيه. هذه حاجة الاولى. ونقول للناس ونقول للبنات هذه اللي عندهم، البنات اللي ممتلئات ولا les femmes rondes ولا، كونكم fières de vous، حتى حاجة ما تحبسكم، ديروا شا تبغوا، parce que انا كون جا عندي complexe ما نبارتيسيبيش كاع في هاد ال concours. Et voilà، راكم تشوفوا، je suis l'exemple. الله يسلمك، je suis l'exemple، بارتيسيبيت وربحت، voilà. يا رب.